ها باكر عيد الحب. وانت شو عليك يا حظي؟ ايش دخلك بعيد الحب؟ شنو غير تتريق اعرف؟ علي. غير اعرف امي ايش راح تجيب لها؟ جايب لها اسمه هذا الدب ابو الالف، يلا. شنو ابو الالف؟ تروح شوف الناس يجيبون كله ذهب، سيارات. أي نعم. انت طلع الدبابة ام الالف. هاي الناس زلاقين وتجيب سيارة وذهب، انا لو يبي لها جواريب يو جواريب، لو يبي لها دب، لو يبي لها حجاب بالدينار، يلا سكر. ولك شنو السالفة؟ اي جايب لها اي دبة بالالف، لو هاي لو جواريب، الجواريب اي شنو تريد العالم تضحك علينا؟ عم خايبة جواريب والشتاء والدنيا باردة تلبس احسنها من الدب. ولك هو الصيف اجا يا شتاء، شوف انا حتى لابسة صيفي. كان شيء لها قطار. ولك يا قطار انت. ها. شوف ناس تجيب كله ذهب، سيارات. عم الناس عندها زلاقين ويجيبون ذهب وسيارات. إيه انا زلاقين. اجيب لها ذهب صار وسيارات. زراقين. اي بها جواريب يلا.